يما الزهرة الزكية، يما بسم الله الرحمن الرحيم، ايش بيك؟ شنو صاير؟ يما ماكو شي، شبيك؟ شنو ماكو؟ شو هذا الدم؟ شنو هو هذا؟ ايش بيك؟ وين مضروب؟ احكي لي يما. يما ولد صاحبنا تصوب، مو يمنا بعيد، رحم الله والديك. ومات؟ يما تصوب، تعور، انجرح، بعيد علينا يا يما، فدوى لوجهك اروح. الحمد لله والشكر. يما تعال تعال تريق وياي، تعال. بروح ابوش لا تسلقين البيضات. ز دست آن کمان. شو مسوي بس لي؟ يلا وياي على الواس. ما لي نفس علاوة. يا الله، بدت رحمة الله، لو الدوام لو الجقاير، شو عندك غيرها؟ تفضلي. الجقاير بطلت سالفتها، انت مو قلت لي بعد ما اروح؟ يما رحمة على والديك، تردين اقابلك واقعد؟ واكو عالم جاي تموت. لو تردين انتظر لحد ما تصير الحرب براس شارعنا، يلا اطلع. ادري شو اقول لي علي بن ابي طالب، مو زحمه علي، مو عيب. اقوم اجدد الشاي واجيك. يا عدي حجيه، هسه انت مو معلمه؟ الطالب اللي ما يفهم الدرس شو تسوي له؟ تعيدين عليه الدرس. ما يفهم تعيديه مرة ثانية لحد ما يستوعب، مو صح لو لا؟ صح. يما هذا اللي جاي يسويه ويانا التاريخ. جاي يقول لنا افتهموا وتعلموا من الراح. ليش جاي يصير جديد؟ نفس الظلم بس بغير طريقة. يما الطالب اللي ما يفهم الدرس يرسب ويكره المدرسة ويبطل، والما يفهم التاريخ راح يبقى ينعاد عليه لحد ما يموت. راح اسوي لك شاي وعلي بن ابي طالب بعمرك ما شاربه مثله، والتاريخ راح يكتب عن هذا الشاي بيوم من الايام. اذا ضحكي فدوى هالوجه. جهان.